إن عمق اليابسة المولد اللجاج قد اجتازت فيه الشمس قديما، لأن الماء قد جمد من جانبيه كالحائط للشعب المجتاز في عمقه ماشيا، والمرتل ترتيلا مرضيا لله هاتفا، لنسبح الرب لأنه بالمجد قد تمجد. يا رب يا ثبات المتكلين عليك، ثبت الكنيسة التي اقتنيتها بدمك الكريم. أيها المسيح، إن فضيلتك قد غشيت السماوات، لأنه لما أتى تابوت قدسك الذي هو أمك البريئة من الفساد، ظهرت في هيكل مجدك محمولا على الساعدين كطفل، فامتلأت كل البرايا من تسبيحاتك. إن إشعيا لما أبصر الإله رمزيا على منبر شهيق محتفة به ملائكة المجد هاتف قائلا: ويحي أنا الشقي، لأني سبقت فنظرت إلها متجسدا، وهو النور الذي لا يعروه مساء، وسيد السلام. إن الشيخ لما أبصر بعينيه الخلاص الذي قد بدا للشعوب هتف نحوك قائلا: أيها المسيح، أنت إلهي لاتي من لدن الله، إياك نسبح يا كلمة الله، يا من ندى في النار الفتية اللهجين بالله، وحل في بتول عادمة الفساد، مرنمين بحسن عبادة. مبارك أنت يا إله أبائنا، نسبح ونبارك ونسجد للرب. إن الفتية المناضلين عن عبادة الله لما انتصبوا متحدين في النار التي لا تطاق، ولم يضرهم اللهب أصلا، رتلوا تسبيحا إلهيا قائلين: باركوا الرب يا جميع أعماله وزيدوا رفعة، مددوه احفظي أم الإله.
لنعظم أيها المؤمنون ألبنا البكرى كلمة الأب الأزلي المولود بكرا لأم لم تعرف رجلا إذ قد شاهدنا في ظل الناموس والكتاب رسما وهو أن كل ذكر يفتح مستودعا يدعى قدوسا لله